هاي بغداد شقد ما هي كبيرة، اليوم راح نفترها بحثا عن الباجة. الباجة إحدى أشهى الأكلات الشعبية التي يفضلها الكثيرون، خاصة في فصل الشتاء. الباجة من الأكلات الشعبية المعروفة والمحببة لدى العراقيين. ما أن تذهب إلى السوق صباحا أو مساء تجدها تقدم بأجمل طبق. شهدت محاكم العاصمة بغداد حالة طلاق فردية من نوعها. حالة الطلاق لم تكن بسبب خلاف اجتماعي أو عدم الانسجام، بل لأن الزوجة لا تجيد طبخ أكلة الباجة. المعتادون لهذا المكان ذكروا لنا أن الباجة أصبحت جزءا من التراث، لأن طريقة طبخها وتحضيرها وتقديمها تعود إلى قرون قد مضت. يابا، باجة مصلاوية درجة أولى. وياها رمان وليمون. تابعونا. سيد، ايش عندنا حاليا؟ جاي نبحث عن الباجة. بعدما أتيت حسوني السايق، شنو ايش قاعد تدور؟ ويزي يودينا لابو الباجة، ثالث واحد معزم. نبحث عن الباجة، عنوان الحلقة الباجة في بغداد. الزم اليمين ثم انعطف يمينا. جاي صور كنت؟ لا. بعد 400 طريق، لا اوقف، هذا الطريق بيدك. بعد 400 كل ساعة قلت له مو انا، اول مرة انا اقولها والله. انت ايش ما ادري. راح نوصل بالهذا، وين نوصل؟ الزم اليمين. لا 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 لا، مو منا مو منا. اخرج يمينا ثم الزم اليسار. اي والله سيد، لا ولا. ها سيد، شنو الوضع؟ كلها معزلة؟ مجيد حسون ايش سوى حاليا؟ ايش بعر بعره؟ بعرها، راح يفتر، شوف منين. ايش قد راح يمشي؟ هو هذه. ايش قد راح يمشي؟ اي، ارجع ارجع، طب هذا الشارع هسه باجة عزاوي راح نروح. جيت شنو؟ ايش قريت؟ يعني هسه احنا حاليا هذا خامس ابو باجة ندور عليه. هو احنا كنا واقفين يم ابو باجة، بس قلنا لا، شو مو نظيف، نروح لذول الزينين. اي. تخيل نخلص ذاك المفروض ماكو شيء بالاخير، نرجع ذاك اللي نجيب عزل، يعني تخيل الموقف. ايش قد موقف سخيف. يعني برستيج حسون وما يسمح له. الرجال هذا الشرطي إيه. على باجة قريبه زينه. إيه. يقول لا لا لا، السجن خلينا نعطيه حبايه منشور، يعني تعطيه حبايه للشرطه، شو يقول لك؟ كبسله، لا تكبسل انت، عيب. برستيجه برستيجه. هو هذا ابو الباجة المعزل لو شنو؟ هو زين، عبالي هم معزل. يسرى يسرى. قلت لكم اي واحد يبغى تشوفونه اوقف، خاف الرايح يطلع معزل. سيد، قاعد تمشينا على الحديث، مو خوش شغله كلش. عجل، الوضعية خارطة، يعني ما ادري شنو الوضع اليوم، ليش طلبت باجة ما ادري. كريستيانو ما ينجح. يقول لك كريستيانو ما ينجح. عندك شغله حلو، صورت. اي. وجدنا ابو الباجة، العزاوي الباجة. ها، شلونكم؟ السلام عليكم. شلون تصير حباب خلال 5 دقائق؟ شو رايك؟ شنو الوضع سيد؟ الوضع حاليا full، يعني احنا حصلنا ابو الباجة مفتح، ويعني جاي نحاول انه نطلب الطلب، وراح تنزل لنا هاي السوبايات. السوبايات، شو اسمها؟ سوب. سوبايات هاي بالسيارة سيد. وين دقيقة مش تنزله. اشرب. عنيفة، زين زين، عنيفة والله. ابوك عوف عوف التصوير، خرب بيس التصوير. والله بطلة. حلاوة. اول مرة اكل باجة بحياتي. هو انت ما شفت متفاجئ، يعني هي هاي يعني اصلا بينا قصص. ترى مو لبلبي تحط له حامض. ليمون، يعني طبيعي. البيت ما لاقي، هسه صرنا بندير، صرنا ساعة ندور. ايش قلت؟ بس ذاك الماعون جيبه وياك ما تنطرش. ما علي، تجيبه. شوف نظرة الفخر اللي بعيونه، تحسه منتصر في شيء. شو سيد باولي؟ والله اول مرة اكلها. والله يلا اكلها. هسه قبل شبه. طب صار ساعة يدور اسود. صح يجي. انسان زعيم. ها سيد، الكسور هاي ماكو كسور، بس باجة. هذا نص راس، ذاك المنبار وخبز وتشريب سوق. انا اكل كراعين بس. هذا سقلي، هذا المنبار قلي، وهذا سقلي. تعرفون شنو الممبار؟ مصارين مال الطلي وحشوات تبقى. فعلا؟ ها. يلا اكل. راسي بالتركيله يموت يموت، ما اعرف. ها سيد، شنو الوضع؟ اول تجربه كانت حلوة بس دسمة، يعني دسمه. ما يونس محمود.